شلونكم يا شباب؟ ان شاء الله تكونون بخير ومرتاحين. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد ومقطع جديد. مقطعنا اليوم هو طبعا راح اعلمكم كيف تخفي الاعدادات وتفوز باللعبة. طبعا هسه انا طاب بالتدريب، هسه انا او اذا تريد تطباس تطي هيجي، عفوا تطي هيجي. طبعا اذا عجبك الفيديو حطوا لنا لايك وشيرونا شيرونا القناة، نريد نوصل 100 مشترك. طبعا اول ما نوصل 100 مشترك راح يكون اكو بث ان شاء الله ونلعب ضدكم. اذا تريد تطباس هسه خلونا نبدا الفيديو. اذا تريد تطباس هيجي واذا هاي تدوس هاي بالنص. طبعا انا خافيهن وراح اعلمك بمين تخفيهن. راح طبعا الاعدادات مو اكو اول وحدة راح يعطيك خيارين، هاي اول وحدة تخفيهن وثاني وحدة تظهر الاعدادات الاربعة ذني عناصر التحكم، وهاي الثانية طبعا مالت الركض انا هم خافيها طبعا. وهسه راح اعلمكم خطوة بخطوة، بس هو طولة الفيديو 4 دقائق او 3 دقائق، تابعوا وياي للنهاية وراح اعلمكم كيف تخلي الحارس يصد، كل شي خطوة بخطوة. طبعا وشوتي هاي بالنص، شوف قولت. طبعا هسه خلونا نحول على كيف تخلي الحارس يصد، وأعلمك كيف تخلي الركنيات تجيبن بنجاح، بس تابعوا وياي خطوة بخطوة. هسه أعلمكم كيف تخلي الحارس يصد. هسه إذا اعطيتها هيك على اليمين راح يروح على اليمين يصد، بس قل لها هيك راح يروح السهم، شوف بس هو طاح على اليسار قول فقول. هسه اوبلاك راح يروح على اليسار مو على اليمين. وشاتها بالنص، إذا بالنص لا تخلي لا يمين ولا يسار، تخلي الحارس فلا تخليه. شوف صدها، فالطريقة سهلة. هسه أنا ما راح أقيس ولا شي، هسه هو راح يظل بالنص. شفتوا شباب ظل بالنص. هسه شنو نروح نعلمكم الطريقة الثانية، وهو كيف تسجل الركنيات. طبعا لا حد يباوع البث البثيته، طبعا هو ما بي شو اسمه يعني ما صار، فطفت كهرباء فخرب البث. هسه هاي شوتيتشي، بس الشوتيتشي تطي راح اعطيها عدل. هسه شنو هيك تطيها، شفتوه راح يروح للاعب. شفتوه شباب؟ فالطريقة سهلة، بس اتبعوا وياي خطوة بخطوة راح تنجح وتخلي دور الركنيات كلهن أهداف. طبعا هسه راح أعلمك طريقة ما حد أي يوتيوبر يلعب بيس ما حد طارقها باليوتيوب، وهي تخلي الحارس يهدف. راح أعلمك شلون. طبعا الفيديو طال شوية، بس انتظرونا. هسه شنو نروح نخلي الحارس يهدف. نروح نعطي باص للحارس اوبلاك، راح اخليه يهجم ويهدف قدامكم يا شباب. ما لحق بيها. والله ما اختم هذا الفيديو الا اخلي الحارس يكول قدامكم. مثل ما شفتوا شباب، على مود لا حد يقول كذاب وش اسمه هاي وما خلى الحارس يقول قدامكم. خليت الحارس يقول وعلمت لكم طريقة اخفاء الاعدادات. طبعا اذا عجبك الفيديو لا تنسانا باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وشيرونا هاي القناة على مود نوصل 100 مشترك. واول ما نوصل 100 مشترك راح نبث بث مباشر ونلعب ضدكم، ونلتقيكم وسلام. نلتقيكم الفيديوهات الجاية. سلام.